دربت في موسيقى، اشتهرت في سكول وكلية، ثم هداني ربي وتركت هوى ليلى تركت هوى ليلى وسعدى بمعزل، وعدت إلى مسحوب أول منزلي، فنادت بي الأشواق مهلا فهذه منازل من تهوى رويدك فانزلي. الله أكبر الله أكبر. هذا يحتاج براءة. فأنخت ناقتي بباب الله ورسوله، واشتغلت بالدراسات الدينية، والآن منذ 50 سنة أنا في سبيل الدعوة. وبمناسبة المجلس أنا أحدثكم غناء الجنة، يتلذذون برؤيته ويتلذذون بصوته، ومع هذه القدرة لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير، لا يحويه مكان ولا يشتمل عليه زمن، والأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، وقديم بلا ابتداء ودائم بلا انتهاء. من خلق يوسف كيف هو في حسنه وجماله، فينظرون ولا ندري كم يحيط هذا الغناء ونحن نرى ربنا. فلما يسكت فيقولون زدنا يا ربنا زدنا. قال يقول المؤمنات يكن موجودات في المجلس، ولكن الحور العين في القصور. فيقول الله تعالى الحور العين اشتقنا إليكم، ويقولن يا رب أين أزواجنا أين بعالنا، فيقولون وعزتك لا نريد الحور ولا جنة بس نريدك أنت. للذين أحسنوا. ثم يقولون يا رب والله صلينا وصمنا بدون أن نراك، الآن رأينا جمالك وحسنك وبهائك، فكأننا ضيعنا عباداتنا فاضلنا كما كنا نسجد بدون أن نراك، نريد أن نسجدك وأنت بين أعيننا. فيقول الله تعالى قد وضعت عنكم مؤونة السجود، طالما أتعبتم لي الأبدان وأنصبتم لي الوجوه، فالآن أفضيتم إلى روحي وروحي ورحمتي وكرامتي، هذا محل كرامتي، أنتم ضيوف وأنا مضيف، والضيوف لا يكلفون. في الدنيا كنتم عبيد وأنا ربكم، ها هنا أنتم ضيوف والضيف لا يكلف. حسن لا يقول لنا اذهبوا وكلوا طعام من فندق. طيب أنتم ضيوف، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فيقول يا رب لا نريد الرجوع. فيقول طيب اذهبوا فارجعوا يوم الجمعة، كل جمعة نجمع ونتحدث
فيرجعون وهم كارهون. ولكن أهل الفردوس الأعلى هم يزورون ربهم غدوة وعشية، غدوة وعشية. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يتجلى للناس عامة ولأبي بكر خاصة. هذا مجلس عام الذي حكيت لكم، فكيف مجلس خاص لأبي بكر؟ فإن شاء الله نسأل الله تعالى أن يجمعنا في ميدان المزيد. آمين يا رب. الذين أحسنوا الحسنى وزيادة. إن الله تعالى خلق الفردوس الأعلى الذي فيه السابقون السابقون، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. خلق الجنة بأمره كن، كوني فكانت. ولكن خلق الفردوس الأعلى بيده كما يليق بجلاله. قال عليه الصلاة والسلام: خلق الفردوس الأعلى بيده. ثم ختم عليها: لم يرها أحد من خلقه، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. وسبحان الله. ثم أغلق بابه. كل يوم 5 مرات يزيده حسنا وجمالا، ويأمره: ازدادي حسنا لأوليائي وازدادي حسنا لأوليائي وازدادي طيبا لأوليائي. فخلق بيده ثم يزينه 5 مرات كل يوم. فهل نستطيع أن نتصور؟ قال لجبريل: ادخل انظر ما أعددت لعبادي الصالحين. فتجلى له نور فخر ساجدا وقال: تراءى لي ربي نور من الرحمن. فسمع صوتا: يا أمين الوحي ارفع راسك. فرفع راسه فإذا هو بحوراء ضحكت أمامه، فالنور من ثغره يتجلى. مثل جبريل يقول: رأيت نور ربي. فكيف حالنا نحن؟ فقال: سبحان الذي خلقك. قالت: أتدري لمن أنا؟ أتدري لمن أنا؟ قال: لا. قال: أنا لمن آثر مرضات الله على هواه. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى أنا لهؤلاء، فإن الجنة هي المأوى. أما ها هنا فدار فناء، كل دار من طالت سلامتها، كل دار وإن طالت سلامتها يوما ستدركها النكباء والحضب. حكى رسول الله صلى الله عليه وسلم قصة ملك من ملوك بني إسرائيل أنه بنى قصرا فأجاد فأحسن، ثم دعا الناس فقال: آتوني رأيكم كيف القصر؟ كل واحد يزيد من الآخر في الأوصاف، كذا كذا كيت فكيت.
فإذا هو برجلين صامتين لم يتكلما فشخص بصره إليهما لا يتكلمان. لما سكت الناس فأوقفهما قال ما تكلم